على ابواب رمضان، حبينا نعلموا شوية الناس الصبر. واش تقدر تقول لنا في رمضان؟ لازم الناس تتعلم تصبر. Bien sûr, ça c'est sûr. زيد جبد شويه، جبد لهم شوية في الطريق باه نجبدوا لهم هكا باه يتعلموا شويه، ما يقلقوش. عندهم هنا option تاع القلقه. صار زيد لهم شويه، زيد. زيد لهم شويه. زيد زيد. قد ما نزيد لهم. زيد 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 زيد، حبس لهم هكا. هكذا. Voilà، خليهم هكا، احنا نبقاو نحكي ونشوفوهم لا كان رايحين يقلقوا، رايحين ما يقلقوش. دوك يبداو يصونيو. لا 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 لا، هاد الساعة راهم bien. لا، مادام ما بداش. ما بداوش يصونيو تما راهو. راهم عجبت، لا عجبتهم المنظر يعجبهم. انت يا صبور، بربي ان شاء الله راح تعقب رمضان fort، très fort، اقسم لك. انا والجمل كي بعضنا. كيف؟ انا والجمل كي بعضنا. شحال نهضر؟ تقدر تنحي la ceinture وتنزل؟ كون نحي la ceinture وننزل. ما تخافش ما تخافش. هيا روح. Voilà، très bien. ايوا يا خويا، السلام عليكم. سلام. زيد ريح انت كيما هكا. كيما هكا. زيد انزل انزل خويا، ما تخافش. احنا رايحين نعلموهم الصبر في رمضان على الابواب. الصبر مليح خويا. Voilà صح. الصبر مليح. فروش برك، مازال ما شعلش ال feu vert، مازال déjà يدوي على ال klaxon، déjà موجود روحه تما راح يكلاكسوني، هو غير يشوف ال feu vert بدا يشعل. لازمهم يصبروا شوية، خليهم هكا شوف معاهم. ها شوف فيهم واحد حاب يدور في نص الطريق. انا حبيت نفهمك حاجة. واحد حاب يدور. حاب يدور. على بالك بلي واش درت درك اخويا؟ راك درت circulation كبيرة اخويا. ياك انت هو اللي عملتها. السلام عليكم. شوف درك كيف كملتوها انتم، درتوا une circulation كبيرة، درتوا المشكل على بالك. تسمى درك درتوا مشكل. السلام عليكم. وفات هوادي الحسن. صحة فطورك. يعيشك اخويا. قلنا صحة فطوركم. صحة فطوركم. صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. وصلاة والله اخويا شوف يديني عم واحدة واحدة. استمتعتم بمقالب الكاميرا الخفية مع موبيليس. موبيليس أينما كنتم.